يعني يا غدا؟ لا مش بعايرك. ايه المشكله يعني لما طلعت شقه اخويا واخدت من مرات اخويا طقم؟ لا عيب لما تطلعي الشقه وانا مش موجوده يا مروه. يعني انا سرقت الكنز يعني يا غدا؟ لا ما سرقتيش الكنز. انت تقبلي ان انا اطلع شقتك من وراكي؟ ايوه طيب مروه ايه تعالي. يا دود عامله ايه؟ الحمد لله. ما لبستيش لسه يا غدا؟ ما خلصتيش لبس؟ خلاص. هتاخر كده على هند وتزعل. عايزين نلحق اقعدي بس المشوار. اقعدي عشان يلا يا غدا يلا يا غدا هتاخرنا على هند يا غدا. طيب يا مروه بس حاطه الاكل لاخوكي على النار هطفي عليه. اقعدي عبال بس ما الاكل يستوي هطفي عليه ونروح له. الدنيا إيه ده؟ مش هتطير يعني. النسكافيه انا لابسه اهو. ليه؟ اشربي يا مروه اشربي. ايه ده يا مروه جبتي كارديجان زي بتاعي؟ ايه ده يا مروه انت جبتي كارديجان زي بتاعي؟ ايه؟ جبتي كارديجان زي بتاعي؟ ايه رايك؟ طب بس عليا ولا بتاعي يعني حلو عليا ولا لا؟ حلو بس انت جبتيه منين نفس اللون والدرجه والنقشه وكل ده؟ لقيتيه فين؟ يعني دي الحاجه ما اتخلقتش غير ليكي جبتيه يعني. بكام؟ في ايه يا غدا؟ هو ايه جبته بكام؟ جبته بكام؟ هو تحقيق يا غدا؟ ايه رايك بس عليا؟ عادي يعني يا غدا. استني هقول لك رايي عليكي دلوقتي. استني اديني ثانيه بس في كده. ايه؟ رايحه فين؟ عشان مش مرتاحه لك الصراحه. مش مرتاحه لي يا اختي اهو. والله لا اشرب نسكافيه هيك. اخرتها معاكي ايه يا مروه؟ في اخرتها معاكي ايه؟ انت طلعتي تاني الشقه واخدتي هدومي؟ يا غدا هو المشكله يعني؟ انت عارفه كذبت ان ده اصلا تفصيل. يعني انا مش جايباه جاهز ان انت هتلاقي زيه. عشان كده انا استغربتك. وانت برضو ببجاحتك بتقولي لي اه جبت. هو جبتي يعني منين؟ هو انا مش طالعه لك دي بيه؟ مش بتاعتي؟ بصراحه كده يا غدا من الاخر كده انا هدومي كلها غسلتها. عشان انت عارفه انا بشتغل طول الاسبوع هلكانه بيهم. غسلتهم ما لقيتش حاجه البسها. امي قالت لي عادي اطلعي لمرات اخوكي فوق خدي حاجه من دولابها. عجبني الكارديشن ده وعجبتني الطرحه لايقه يعني عليه. انت اصلا في الطبيعي مطهقاني بقى باستراسك لهدومي. بس هو اقول بتقول مش مشكله. كمان تطلعي الشقه وتاخدي الهدوم؟ بتعايرين يعني يا غدا؟ لا مش بعايرك. ايه المشكله يعني لما طلعت شقه اخويا واخدت من مرات اخويا طقم؟ لا عيب لما تطلعي الشقه وانا مش موجوده يا مروه. يعني انا سرقت الكنز يعني يا غدا؟ لا ما سرقتيش الكنز. انت تقبلي ان انا اطلع شقتك من وراكي؟ لما يبقى ليا شقه يبقى اطلعي عادي ما تفرقش عندي. انت اختي حبيبتي. انت ما يفرقش معاكي انت؟ مروه خلي بالك انا النهارده انا مش رايحه معاكي على فكره مشوار اختك ده. روحي لها لوحدك. وانا النهارده اخوكي لما يجي يوضع لي حل معاكي. عشان المره دي هيبقى فيها خراب البيت. وانت اللي عايزه تخربي البيت ده. ليه بقى يا غدا؟ وانت اللي عايزه تخربي بيت اخوكي. في ايه يا غدا؟ هو انت كل ده اتغليتي عشان لقيتي الطقم بتاعك حلو عليا؟ حلو عليكي؟ لا ازاي مش عايزاه. تلاقيه حلو عليا احلى من لما انت تلبسيه. عشان كده النار اكلاكي. انا مش عايزاه تاني. بس والله يا مروه النهارده اخوكي لازم يوضع لي والله لايق حل عليا اكتر منك. خلاص يا غدا ما تشتريش وتتنكدش كده. ايه المشكله يعني لما بستلف منك هدوم ولا طلعت شقتك من غير ما انت ما تعرفي اخدت طقم وانا طلعت لك بيه؟ دي صراحه. دي بجاحه. دي صراحه يا اتفضلي يا غدا. مروه. انا لو واحده خبيثه ما كنتش طلعت لك بيه وكنت سرقته كده وبقيت انزل بيه للشغل عشان انت ما تعرفيش ان انا اخده حاجتك ولا طرحتك. خلي بالك النهارده البيت هيتخرب بسببك. ليه يا غاده؟ عشان انت مش اول مره تخشي بيتي من غير استئذان وابقى مش موجوده وعند ماما وتطلعي تاخدي المفتاح. انا مش سايبه لكم المفتاح عشان تطلعي بيتي. خلاص يا اختي خدي المفتاح. مفتاح وتخشي اوضه نومي ده فيه خصوصيه. خدي يا اختي مفتاح البنك المركزي. ومش عايزاكي تروحي لاختي وانا عارفه ان انت غيرانه من الطقم. هو مش الطقم ده اخويا اللي جايبه لك؟ اشبعي بيه اشبعي بيه. لا انا عايزاه. اصلا مش عايزاه. مش هلبس خلاص ابقى اغسله لك وادي لك هتعملي لي عمل على عرقي. انا مش هلبس اصلا مطرحك. اشبعي بيه اشبعي بيه. اشبعي بالطقم واشبعي بالطرحه. طب بس انا مش بلبس مطرح حد. ما تمديش ايدك. اتفضلي. ما انا بلبس مطرحك عادي. لا ما تلبسيش مطرحك. انت عايزه تلبسي مطرحي. انا مش هلبس مطرحك. انا مش هلبس مطرحك. انا طب بالله عليكي مش احلى عليا منك؟ بطلي كيد وغيظ. ده انت كياده. طب اقفلي فاتك القرف. اقفلي. والله لا ما هسكت. انا هوريكي النهارده. ماشي يا مروه. مش ربنا يحرق دمك. ماشي. ايه خليل مروه اخدت تاني المفتاح من مامتك وطلعت البيت. اعمل ايه بقى دلوقتي؟ جايه لي عشان كنا رايحين نبارك لابن هند.
وبعدين جايه لي لابسه طقم من عندي، بعدين بقول لها انت جبتيه منين ده يا مروه؟ اصلا الطقم تفصيل، يعني هو الطقم اصلا تفصيل. تقول لي اه انا جبته. قلت لها رحت داخله بصيت في الاوضه عشان ابقى انا ما ظنيتش في اختك للاخر. دخلت بصيت في الاوضه لقيت فعلا الطقم مش موجود، واخده كارديجان وطرحه وطالعه لي بيهم. تقول لي اصل انا امبارح هدومي غسلتها بتاعت الاسبوع كله عشان الشغل، وكنت رايحه مشوار طلعت اخدتهم من عندك. امي قالت لي خدي المفتاح وطلعي خدي حاجه من عند مرات اخوكي. يعني ايه يا خليل؟ بص يا خليل، النهارده لو مفتاح شقتي، مش هقول لك بقى مفتاح شقتي يجي، لا انا مش عايزه المفتاح. النهارده لو باب طبلتي ما اتغيرتش الطبله انا مش قاعده في البيت. وانت جاي من الشغل لو ما جبتش نجار يغير الطبله يا خليل انا مش قاعده في البيت. بس ما عنديش كلام تاني، انا هستناك وابقى عملت كده باصلي لحد ما تيجي من الشغل. جايب النجار في ايدك، غير كده انا مش قاعده في البيت. مع السلامه.